ريقل كلش، يلا ارجع ارجع. ولي من جايبها exacte. انا والله ما على بالي وراني نديها. سي دريس نعولوا عليك. مريقل ان شاء الله، العمل على ربي. السلعة هذه اللي من جيبها انا العتب. السلعة. كبارك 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 ابي موسى. ما درت والو، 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 ما درت والو. هات يدك هنا، هات يدك. واش التفسير تاعك؟ يا الخدمة. فتشوا مليح، ما درت والو. فتش المركبة. وعليه يجب ضبط هذه الشاحنة مع السائق واتخاذ الإجراءات القانونية اللازمة في شأنها. مفهوم؟ مفهوم. استعد باتجاه السيارة، تحول.